وتخاف انه الاحمرار ما يختفي بوقت ميعاد الحفلة. ويتحضرون كلهم للحفلة ويتحركون الها، وتكون تيتي متحمسة كلش هواية لان هاي اول حفلة راح تحضرها وتقضي الوقت ويا اصدقائها. ويكون دافي معجب بليسي ويحاول انه يحكي وياها، بس هي تتجاهله ويبقى قاعد برا زعلان، لحد ما تيتي واخوه دودو يجون يمه ويحاولون يهونون عليه. وتجي سام صاحبة تيتي وتقولها انه هي تعبانة كلش وتريدها وياها على مود تساعدها، وتروح وياها ناحية الحمام وتقول لتيتي انه حتدخل للحمام وما تخلي احد يدخل وراها لان ما تريد احد يشوفها وهي تعبانة. وتصدقها تيتي وتبقى قاعدة تحرس الحمام لحد ما تجي بالي وتكون رايدة تدخل للحمام لان هي متأكدة انه إيريك ويا سام جوا ويخونها، فتمنعها تيتي من الدخول لان هي كانت مصدقة سام، لحد ما تلقى إيريك طالع من الحمام ويا سام ويقول لهم انه كان بالحمام وسام دخلت عليه صدفة وما صار شي بيناتهم.